صباح خير صباح خير. سامحوني تولي عندي زوز ولا 3 دقايق غتاغ. استناكم دخلتوا عليا كالعادة لو طون انا بدي نحط الميزون بلاس نتاعي وراقي اموري et je vous retrouve tout de suite inchallah. Merci Adouma. ودي قال لي bonne chance. Alors صباح خير مرحبا اللي قاعدين يجيو معنا ان شاء الله. اليوم تليفون ما يقصش. بونجور انسه. بونجور نسيت ستيلو هنا. لا مساج سبايا. Alors البارح on avait abordé la thématique comment apprendre à dire non. On a eu une démonstration en live نتاع التليفون اللي ظهر له باش يطبق الحكايه لي ريكومونداسيون بالوقت. بون ما كانش في صالحنا ياسر على خاطر تقص اللايف، لكن هكا شفنا اللي في الاخر كلمه لا راهو ما يصير حتى شيء، يعني سي با كاتاستروفيك، واللي يا توجور مويان دو rebondir. وفي الاخر الا كان ça se passe dans le respect dans la compréhension راهو ما نجم كان يزيد يحسن العلاقه، على خاطر كل واحد ينجم يفهم روحه اكثر ويفهم الاخر شنو حاجته، والطرف الاخر زاد اللي مقابله ينجم يكون عنده اكثر معناتها اكثر اكسي للي بوزوان ولي فالور نتاع الفيزافي نتاعو، باش ينجم كل واحد كل مره يسادابت للشخص اللي قدامه، يتفهموا اكثر ويتعامل معه بالطريقه اللي تخلي العلاقه تتطور بصفه سوليد معناتها ومزيانه زاده. صباح خير للي قاعدين يخلطوا علينا. يعطيكم الصحه بوغ اللي كل يوم نبدا هكا متشوقه باش نشوفكم. باهي الوغ اليوم اخترت نحكي لكم. صباح خير سمية وليندا وماهر والكل. على موضوع لي سيتواسيون ديفيسيل. قبل ما نبدا نحكي على الموضوع نعاود نقول لكم يعطيكم الصحه على تفاعلكم معايا وقت الديريكت وحتى ان دور دو ديريكت. يجيوني بوكو دو بروبوزيسيون دو تيماتيك، وجينيرالمون لي تيماتيك اللي الواحد يقترحهم يمسوه شخصيا. كيما قلت لكم راهو لي سيونس نتاع اللايف هذوما ما عندهم حتى بريتونسيون انهم معناتها يخليوكم تخرجوا، ما فما حتى غارانتي معناتها انكم تنجموا. على خاطر انا حكيت معاكم ساعه والا جاوبت على اسئله، معناتها ne vous sentez pas dans la culpabilité. الا كان فما حاجات فقتوا بيهم وتوا ما تعرفوش كيفاش تخرجوا من الحكايه هذيا. فما شكون يمكونتاكت معناتها بوغ هكا حاجه تري بيرسونيل. انا ما نجمش جو با تريتي دي شوز بيرسونيل في اللايف. اللي نجم نقوله لكم ان انا ما كونتريبيوشن في الكونفينمون هذايا اني نكون معاكم كل صباح على دي تيماتيك اللي انا نختارهم ولا تقترحوهم انتوما. مثالش معناتها تنجموا تقترحوا لي تيماتيك اللي تحبوا عليهم. انا قد ما نقدر نعطيكم توت لي انفورماسيون اللي عندي وتوت معناتها لي تو لي فيلون باش تنجموا vous cerner la situation. وإلا كان من هوني للآخر الكونفينمون توتال تحسوا اللي فما ان بلوكاج، وقتها سي ا فو دو شوازير. إلا كان معناتها vous voulez voir quelqu'un معناتها vous adresser à un spécialiste de votre choix. داكوردو معناتها هذايا selon la situation selon الفيلينغ نتاعكم selon le besoin زاده. نتوما من بعد تتواجهوا العبد اللي تتصوروه ينجم يعاونكم باش تعديو السيتواسيون هذيا. بونجور لميوتا.
دونك اليوم اخترت نحكي لكم على لي سيتوياسيون ديفيسيل اللي هي اللي قاعدين نعيشوا فيها اليوم. واحدة منهم اللي هي لو كونفينمون توتال. بقى يمكن مش الكونفينمون، مش معناتها مش لو فيت اللي فما ان كونفينمون توتال في حد ذاته هو اللي يقلق، على خاطر ساعات احنا كي ناخذ كونجي نحبوا نقعدوا في الدار ما نخرجوش. فما عباد اللي تري كازانيي يعملوا جو في الدار ما يقلقهمش انهم ما يخرجوش، دونك باردون ما يبدل عليهم حتى شيء. لكن لي سيركونستانس جدد اللي تفرضهم سيتوياسيون هذيا تنجم تولي اون سيتوياسيون ديفيسيل ا جيري، كيما حكينا باغ اكزومبل على مثلا لي فويي اللي لا فام باغ اكزومبل ولا لي زونفون سون سوجي ا دي فيولونس فيزيك ولا ان هارسيلمون مورال. ينجم يكون العباد اللي نعيشوا معاهم فينالمون ما عندناش برشا دي بوان كومان معاهم، والا فما دي كونفلي وفي سير الايام نهربوا من البلاصه اللي احنا نعيشوا فيها باش ما نواجهوش هكا الكونفلي هذاك ونحاولوا نتعايشوا كيما نجموا. اون سيتوياسيون الاخرى اللي مثلا حكينا كيفاش احنا اون سو ديفيني برشا عباد معناتها نو سو ديفينيس كو باغ لو فير. دونك وقت اللي نلقى روحي انا مانيش نعمل في اكتيفيتي، مانيش قاعد نفعل، مانيش قاعد نعطي في اضافه، مانيش قاعد نمارس في الميسيون دو في نتاعي، والا لي زانستيزيون الكل اللي انا قاعد نكموفلي بيهم بالمالاتخ نتاعي ما عادش عندي الفرصه باش نعملهم. نلقى روحي كونفيني ونلقى روحي ان فيت ما عنديش ان ريتوال، ما عنديش دي اكتيفيتي نتاعي انا اللي هما ما يصلحوا لحتى حد، لان نجم نلهي بهم روحي ونغذي بهم روحي الانتليكت كيما لو سبيريتوال. هذا الكل يخلينا معناتها نعيشوا ان انكونفور. فما عباد اللي يوصلوا يحسوا دي كريس دونغواس، وهنايا نمدلكم معناتها نقترح عليكم الا كان تحبوا نعملوا اون سيونس على الجيستيون معناتها نتاع سي كريس دونغواس اي دو لانكسيتي، اون بوري انفيزاجي سا. اليوم اللي انا خرجت من معناتها كي نقول سيتوياسيون ديفيسيل، خرجت من بونجور تو الموند، خرجت من السيتوياسيون اللي عايشين فيها. سي كمال سي ان اونور دو فوز افوار بارمي نو. مرحبا بيك. دونك خرجت من سيتوياسيون دو كونفينمون توتال باش معناتها pour faire le lien avec les situations اللي باش نحكي عليهم، les situations inconfortables اللي هما ينجموا يكونوا فيهم des degrés d'inconfort et de difficulté différents. راهم مش كيما انا حبيت حاجه وما خديتهاش، بون اللي هي ça peut dégénérer aussi، كيما واحد يعيش في une situation plus grave. هنايا اللي نحب نحكي عليه اللي فما لي سيتوياسيون باساجير. هو كل في الاخر كل شيء سي باساجي، لكن فما لي سيتوياسيون اللي يظهروا لنا فوالا. حتى الكونفينمون نشوفوا فيه اليوم سي بون دوري نتاعو كانت حتى لو 4 حتى لو 20 بروبابلمون حتى لديبي مي فينالمون قاعدين نشوفوا في لو بو دو تونيل. علاش؟ على خاطر فما دي زيشيونس واضحين. دونك المخ ينجم البروغرام حتى اذا كان الي فرستري يعرف الفوا لا فان، يشوف اللي هو نورمالمون سي تو فا بيان وكان ربي قدر وكان حين ربي حتى للدات هذيك لا في ريبروندرا سون كور بشويه بشويه. لي سيتوياسيون اللي نحب نحكي عليهم اليوم هما دي سيتوياسيون يمكن اعمق واللي نجموا ياثروا في العبد في حياته اليوميه. احنا الكونفينمون قاعدين نعيشوا فيه الكل اون كوليكتيفيتي، وهوني سي مارون والله، خاطر احنا قبل كنا نعيبوا على التكنولوجيا وعلى السمارت فون اللي هما كانوا يبعدوا في العباد اللي قراب. اليوم بونجور منال ça fait un bout de temps. اليوم en fait c'est parmi les rares moyens اللي نجموا نتواصلوا بيهم et ça c'est génial. هوني juste une parenthèse باش je vous souffle l'idée اللي ما فماش ان اوتي باهي ولا ان اوتي خايب. هوني احنا كيفاش نوظفوه ولشنو يصلح لنا، الطريقه اللي نوظفوه ليها هي اللي تخليه معناتها يكون عنده دي كونسيكونس باهين ولا دي كونسيكونس خايبين. دونك لي سيتوياسيون اللي نحب نحكي فيهم اللي هما دي سيتوياسيون اكثر مربوطين بالسيكل دو في دو لانديفيدو
واللي واللي bonjour واللي نحب ولا نكره elles font partie de notre vie معناتها sociale de notre vie individuelle. اما نحب ولا نكره ديما فك البول نتاع المجتمع اللي عنده une certaine vision معناتها نتاع الدنيا كيفاش يلزمها تكون. وهوني باش نحكيو على le regard de l'autre ونجمو زادا نعملو une séance نتاع comment se libérer justement du regard de l'autre باش واحد يكون dans cette liberté d'agir معناتها انه يتصرف على راحته مادام يعرف اللي هو قاعد يتصرف بقناعاته ومن غير ما يضر الاخرين. لي سيتوياسيون اللي باش نحكي عليهم ماهمش اكزوستيف، يعني ماهمش هذوما كهو اللي موجودين، لكن هذم اللي اقترحوا عليا واللي اقترحوا عليا والا اللي انا زدت تصورتهم. ينجم يكون في حياتنا ما خلطناش لي سيتوياسيون ولا ستاتيو بروفيسيونيل اللي نحبوا عليه. مثلا واحد يعرف اللي هو عنده لي كومبيتونس، عنده لي ديبلوم، عنده اللي تحبوا نتوما الكل، mais il arrive pas à accéder les situations professionnelles اللي يحب عليها. Il n'arrive pas à accéder les situations le statut social ولا le confort matériel اللي يحب عليه. وني باقي نحكي في حاجات مازالوا مش ياسر فما حاجات قويه وفما حاجات ما اقوى اللي هما كي تروماتيز اكثر. نجمو باغ اكزومبل نحكيو على لا مالادي. انسان لطف عليكم معناتها وقت اللي il est atteint d'une maladie, comment est-ce qu'il gère cette situation. وقت اللي معاه une personne qui est malade اللي عايشه معاه, comment est-ce qu'il peut gérer la situation هذيا. كي نحكيو على المالادي مانيش نحكيو على غريب والا نحكيو سامحوني je m'éclaircis la voix على غريب ولا شويه سخانه والا معناتها حاجات اللي هما متداولة معناتها أمراض عادية يبراو في ساعة مزمنة، أمراض مخطرة، أمراض اللي هما ينجمو يكونوا فاتال. كيفاش والا دي سيتواسيون où quelqu'un il peut perdre par exemple à travers un accident à cause d'un accident il perd حاجة في بدنه, il perd la motricité, il peut perdre la vue, il peut perdre la mémoire, il peut perdre un être cher par exemple aussi, que ce soit dans un accident ou elle tout simplement نحنا كيما نقولوا الموت. Donc la mort ne demande pas d'autorisation pour venir accueillir l'âme de la personne. En arabe dialectal نقولوا الموت ما تشاورش معناتها عمر يجي وكهو. Donc comment est-ce qu'on peut gérer ça? Comment est-ce qu'on peut gérer une séparation? Une séparation, que ce soit physique à travers la perte d'un être cher qui va rejoindre l'au-delà, ou alors perdre une personne بالحياة, c'est-à-dire qu'il y a une séparation physique, il y a un couple, un mariage qui se défait, il y a un couple qui se sépare, il y a des enfants qui quittent le foyer familial pour aller vivre ailleurs. Certains parents, par exemple, vivent très mal le mariage de leurs enfants. على خاطر احنا dans notre culture معناتها bonjour Balqis. Dans notre culture, les enfants donc restent dans le foyer parental et quittent généralement, ils vont former et constituer leur propre foyer. Donc comment certains parents vivent ça? Il est que la relation elle est fusionnée, c'est une séparation. Dans les circonstances actuelles, par exemple, l'économie va être très touchée et ça va avoir des répercussions kbar sur le social et sur l'humain. Il y a des personnes qui ont perdu leur travail, il y a des personnes qui risquent de perdre leur travail, il y a des personnes qui sont en train de souffrir aujourd'hui parce que c'est des personnes qui n'ont pas de salaire fixe, qui doivent travailler tous les jours pour pouvoir subvenir aux besoins de leur famille. Comment est-ce qu'on peut rester à l'aqal un peu optimiste dans des situations qui semblent vraiment étouffantes. Bien sûr,
comme je le dis souvent, l'important, ce n'est pas ce qui se passe, c'est comment on le vit. C'est-à-dire que moi, je suis devant vous, je vous parle de ça. Peut-être que je n'ai pas vécu des situations traumatisantes comme certains d'entre vous, par exemple. Ceci n'empêche que j'ai mes propres blessures, que j'ai mon propre vécu, et qu'avec du recul, j'ai pu identifier certains éléments qui peuvent me pour dépasser les situations. Et pour vous rassurer, c'est pas parce que je suis dans le coaching et l'accompagnement qu'il ne m'arrive pas des moments où moi aussi je flanchis, mais il y a toujours cette compétence qui s'est formée et que vous pouvez aussi former et constituer, c'est au bout d'un certain moment de prendre ce recul pour faire quelque chose de ce qui se passe. Yani, كما يقولوا, à quelque chose malheur est bon. Il y a toujours du positif, même dans le négatif. Et je sais très bien que quand une personne elle est dans une situation inconfortable, elle ne veut pas écouter ça. Parce qu'elle est vraiment dans l'émotion, elle est dans le ressenti et elle est dans cette transe mentale d'idées, voilà, toi, de fil en aiguille, c'est un cercle vicieux, c'est un effet boule de neige, et on se rappelle les hajat al-kol qui sont imbriquées les unes aux autres, et le tableau devient de plus en plus sombre, de plus en plus noir, et c'est vraiment le blackout, c'est-à-dire on est coupé. Bonjour Sonia. On est coupé de la réalité, nous dans une transe intérieure. On est confiné. Le confinement finalement, on est juste une parenthèse, c'est juste une métaphore. C'est-à-dire qu'on peut être confiné obligatoirement chez soi, mais être libre de l'intérieur, comme on peut être libre de circuler et de faire ce qu'on veut, et être prisonnier de soi-même, donc être vraiment confiné, être non seulement dans le cadre de référence, l'état de marja interne, mais dans les pensées, le cliché des pensées positives ou pensées négatives, en fait, oui, c'est bien de dire positif et négatif, c'est toujours relatif, mais je dirais plutôt d'essayer de cerner, on ne pourra pas cerner la réalité en majuscule, la seule réalité, voilà la vérité, mais au moins avoir comment dirais-je, ce déclic de voir les choses autrement. C'est-à-dire que si on a des œillères et qu'on voit que une seule partie de la réalité, on ne peut pas avoir accès à ce qui se trouve aux alentours, et on reste figé sur ça, et on croit à tort que c'est fatal, que c'est la seule réalité qui soit, et que ça va se perpétuer. Et effectivement, il est qu'un le boucle du temps interne, passé, présent et futur. Si on porte notre attention sur ce qui se passe mal et ce qui s'est toujours passé mal et ce qui s'est toujours répété, et ben à l'instant présent, je vais être dans un état interne khaïb, le même exactement que je ressens, voilà, que j'ai ressenti quand j'ai vécu ces situations-là. Et donc, je vais adopter l'attitude, les pensées et le comportement qui va attirer vers moi la même chose qui ne finit pas d'arriver. D'autres situations qui peuvent être difficiles à gérer aujourd'hui, par exemple, quelqu'un qui n'arrive pas à se caser. Il est même malchanceux en amour, il n'arrive pas à trouver l'âme sœur, ou alors une fille, tu sais, les filles, on nous parle d'horloge biologique, elle s'est pas encore mariée, elle s'est mariée mais elle n'a pas d'enfant, elle a des enfants, elle a un seul mais c'est pas normal, elle en a deux, quand le troisième, elle en a cinq, mais qu'est-ce qu'elle a de faire autant d'enfants? Est-ce que c'est quelqu'un qui travaille ou qui a choisi de rester à la maison? Il y a, il y a certaines personnes qui ne supportent pas de rester à la maison, quelles que soient les raisons. J'en fais partie. Je ne supporte pas d'être à la maison si je ne suis pas dans l'exercice de ma mission de vie.
Et c'est pour ça aujourd'hui que j'ai créé cet espace-temps de 10 heures à 11 heures tous les matins pour que je puisse respirer. Euh, et pour que après je puisse faire les choses qui ne sont pas forcément mon dada, mais voilà, je l'ai fait sans état d'âme, elle même avec plaisir quand je me suis ressourcée. Euh, donc, ce que je vous propose en fait, c'est des idées. C'est des idées. Je sais que même si certaines personnes qui sont là aujourd'hui, que le sujet a interpellé et qui peuvent peut-être être dans une situation confortable, là, peut-être les propositions que je vais donner aujourd'hui, ici et maintenant, vont vous sembler, mais elle n'a rien compris, ouais, elle, qu'est-ce que tu me racontes, mais ça, on le sait, mais justement, on le sait dans le mental, mais en termes de ressenti, on ne peut pas l'accepter. On est dans l'émotion. Quand on est dans l'émotion, ça veut dire qu'on a été d'abord dans le mental. On s'est raconté une histoire et qui a fait qui a créé un état interne qui nous a mis dans une certaine énergie. Euh, Ce que je vous propose, vous pouvez l'accepter comme à chaque fois. Vous pouvez ne pas l'accepter, vous pouvez le modifier et l'adapter à votre sauce. Mahouch Qur'an, ce sont que des propositions. Moi aussi, je fais beaucoup de recherches. Je m'inspire. Il y a des choses que je retiens, il y a des choses que je modifie, il y a des choses qui ne me parlent pas du tout. Et, euh, et donc, c'est pas grave. Même si ce que je vous dis vous dérange ou vous semble évident, mais inaccessible, juste prenez cette astuce. Rahu, quand vous êtes dans l'émotion, on ne peut pas réfléchir. C'est notre inconscient qui prend les commandes. On est en mode pilotage automatique. Je suis pas bien chez moi, j'étouffe, je suis pas bien, je suis en colère, je suis dans l'impuissance de changer la situation, je suis triste, je suis en colère, je deviens moche et méchant, je deviens désagréable et l'environnement il va se comporter avec moi en retour et ça va rester en boucle parce que je n'arrive pas à me dissocier de cette émotion. Et je vais vous donner une astuce pour associer ou dissocier. Quand on est associé, ça veut dire que quand on s'imagine la situation, on est à l'intérieur de la situation. C'est-à-dire, on la vit virtuellement. Quand on est dissocié, on est en train de se regarder dans le film de la scène. Donc quand on est dissocié, on se regarde, c'est déjà un premier niveau de dissociation. C'est-à-dire que je suis sortie de mon corps, c'était Mariam, sors de ce corps, prends du recul et regarde-toi en train de vivre cette scène. Moi, je revis là dans ta tête. Parce que si je la revis, je suis dans l'émotion que j'ai ressentie qui reste la situation hadik. Pour pouvoir me déconnecter de cette émotion, je m'extrais de la situation. Toi, la situation, c'est une scène que je regarde, dans laquelle je suis. Pourquoi ça pour que je puisse être dans un minimum à l'aqal d'objectivité, un premier pas d'objectivité, pour que je puisse me voir dans la situation, dans la vérité et dans l'authenticité. Si ça se trouve, ce que je vais découvrir sur moi, c'est pas très très beau. Mais c'est pas grave, parce que c'est une démarche corrective, d'amélioration. C'est pas grave. Déjà, le fait de prendre conscience de ce qui cloche chez moi, c'est un premier pas. Donc, la première chose à garder en tête, c'est ce qu'on n'a pas arrêté de dire, c'est qu'il n'y a de constant que le changement. الكلمة اللي كلنا ما نحبوهاش كي نبداو en transe. اسمع والله تو الكل يقعد كلام. الكل تو يتعدى. وقتها ما نجموش نفهموها. On ne peut pas comprendre ça.
وقت اللي انت مازلت كيف عندك صغير معناتها بيبي وتاعبة وتقوم في الليل وماكش تاكل بالكدا وتولي عندك دي زيدي نوار ويركبك قطوس نفاس كيما نقولوا احنا البيبي بلوز معناتها لا ديبرسيون بوست بارتوم وحتى وانت ما تفيقش بروحك والاخرين ما يفيقوش بيك وتولي حالتك حاله والصغير تولي ميم ما عادش تحبه وتندم اللي جبت واستغفر الله يا ربي معناتها جو دي دي شوز. Peut-être je partage avec vous des choses que moi j'ai vécues. À un certain moment, tu dis mais qu'est-ce que j'ai fait je n'en peux plus. Allez, ما c'est pas vrai. Quand tu prends du recul, تقول للطف معناتها كان ما جبتوش صغير راه ندرا شنو اللي عملت وربي فضله etc. Mais on se rend compte اللي احنا on n'est pas bien. C'est nous qui n'allons pas bien. وقت كي كانوا يقولوا لي والله تو يكبروا تو تشوف وين يكبروا وتشوف وين توا je suis étouffée. Je vais نحس في روحي je veux disparaître. Je veux disparaître, mais en même temps, je veux pas disparaître. C'est des choses que je ressens, c'est des images que je vois, euh, et, euh, et je culpabilise parce que je pense ça. Mais c'est bien aussi de parler, là. C'est bien aussi de parler parce qu'on se rend compte, ah, mais toi aussi, ok, c'est bon, ça veut pas que je suis une criminelle ou elle, j'ai dépensé. Non, oui, c'est quelque chose qu'on vit. Et c'est rassurant. C'est rassurant de partager. Bien sûr, on ne va pas raconter sa vie à tout le monde, ou elle a raconté les détails, mais rien que de en parler, partager avec des gens qui vivent peut-être la même situation que vous. Merci. Non, mais c'était un exemple. Ça va. Et la bonne nouvelle, il est بالحق en fait. تكتشف اللي من بعد كل شيء يتعدى. Et ça, c'est un apprentissage. Et donc, du coup, c'est bien de partager avec les autres parce que, d'abord, on apprend des autres, on se rassure et on se calme. Quelle culpabilité, on peut avoir des pensées comme par exemple, les personnes qui ne se sont pas encore mariées, surtout في المجتمعنا احنا مرأة ما عرستش كيف يا بنيتي التوا والله مسكنا صغار كلت صغارها في كرشه ولا كيفاش يقولوها ومسكينه وان شاء الله ربي يجيب لها البخت. يا شكون قالك هي تحب تعرس؟ شكون معناتها اون فيت الحاجه الاخرى قاعده نقرا في لي بوين اللي كتبتهم اللي ما تخليوش الاخرين امان يمليوا عليكم شنو اللي لازم وشنو اللي لا. فما حاجات واضحة هو كل واحد والإطار المرجعي الديني الثقافي الفيلسوفي متاعو اللي يؤمن به. فما حاجات نجمو نتبعوهم مي سامحني معناتها إذا كان أنا قابل بالوضع pourquoi ça te dérange toi donc c'est ton problème. Je sais pas par exemple مثلا je prends le cas de personnes qui ont été adoptées باهي واللي les parents adoptifs متاعهم كانوا dans la vérité معاهم من الاول قالوا لهم راهو هكا وهكا الحكايه اما انتم اولادنا ils sont ok avec ça. Les parents adoptifs ont été assez intelligents pour présenter la chose pour que الصغير يفهم علاش هو ما يشبهش لأم وبوه يفهم علاش هو يمكن ما عندوش نفس اللقب علاش هو اللي جو سي با وينجم يعاونوه يمكن حتى انه يسامح لي بارون نتاعو على خاطر حتى حد ما يعرف شنو الظروف اللي خلاتهم ما ينجموش يتلاهوا به وقتها. يكبر شخص ما عنده حتى مشكله. شكون يجي يركبها له المشكله؟ المجتمع. كيفاه ما نعرف شنو اي ما عرفتش يا مسيكنا عرست ما جبتش صغار. مي سي كوا ton problème? C'est quoi ton problème? Moi je dis simplement que les gens qui s'occupent un peu trop des affaires des autres, c'est que soit ils n'ont pas de vie, soit ils sont tellement pas satisfaits de leur vie ou ما عندهمش le niveau de conscience pour agir باش يبدلوها. Voilà, ils s'occupent بالحكاية نتاع الآخرين وفلانة قالت وفلانة عملت وهاكا الأخرى ولا خرج بيه etc. Et je parle aussi pour les garçons. Il y a des فما عباد ce sont des oiseaux solitaires. فما عباد ما يحبوش الربطية فما عباد ما يحبوش ils se mettent en couple حتى إلا كان هذه سنة الله في خلقه وهو في الآخر الميسيون متاعنا parmi les missions متاعنا أن on perpétue l'espèce humaine. هذاك علاش فما الانستان الغريزة. اي ابخي احنا احنا عباد ماناش حيوانات مأطرة على خاطر برشا حاجات هي ديك حكمة ربي مش باش ندخلوا في الموضوع هذا.
دونك وقت اللي عبد هو عنده حياته، هو شنو منين يبدا من الصغرى، راهو من التربيه، نرجعوا للاطار المرجعي. فما شكون توا قاعدين تربيو بنتي العرس مكتوب، ووقت اللي ما تعرسش خاطر باش تعرس. امان امان بربي الكلكم، حتى اللي عرسوا معناتها ما ما تعرسش باش تعرس. مش وحده هي، مش انت جيعان، مش هو مش مشكل تاخذ بيتزا ولا تاخذ خبز وزيت وجست باش تشبع. ليه ليه؟ C'est le choix que tu fais dans ta vie pour être équilibré. يعني si ça colle pas، ما تلصقش بالبزيق معناتها، سامحوني. ça colle pas ça colle pas. مش نعرس على خاطر والله انا قعدت برشا في الدار يا اخي اللي جا الاولاني اي شو عملت؟ قطوس في شكاره tu as plongé les yeux fermés. والا كيف الراجل تلقاه امه تمرج فيه، عايش ولدي نحب نتهنى عليك قبل ما نمشي. اذا كان انت تحب صغيرك ولا تحب ولد اختك ولا تحب اخوك ولا تحب، ما هو شنو اللي يهمك؟ احسن اكثر حاجه تهمك انه هو يكون مرتاح، انه يكون مرتاح. لي كريتير نتاع الراحه نتاعو ما همش الكريتير نتاع الراحه نتاعك، لي كريتير نتاع البونور نتاعو ما همش لي كريتير نتاع البونور نتاعك. يعني عبد مازال ما عرسش، غيان كو بار لو فيت اللي هو يخاف لما يعرسش يقعد ما يعرسش. أه malgré notre croyance. Ben, donc فما شكون يقول c'est pas forcément les parents. Bon, voilà l'éducation. احنا bien sûr هي من الاول تبدا تربيه ومن بعد انفلونس سوسيال ومن بعد نوليو احنا حاملين لي كرويونس هذوما، احنا نوليو اون سو بلوك. خاطر هما من الاول انو زون سوجيري، احنا كنا ورقه بيضاء وكل واحد اعطانا رايه، وكل واحد ربينا على حاجه، شفنا في المجتمع كيفاش يصير، شفنا اكسيتيرا حاجات كيما هكايا، حتى من بعد لي كرويونس هذوكم يوليو نتاعنا. Donc comment faire pour se libérer de ça? C'est changer ses croyances, tout simplement. Tout simplement, en théorie, comment changer ses croyances? حكاية أخرى c'est déconstruire. معناتها أني ناخذ ذاك البعد باش نجم نقول والله قالوا قالوا ولا عيب ولا ما يلزمش ولا ما يجيش. كيفاش حتى لتوا جو سي با أنا كيفاش معناتها كيفاش لتوا لقى خدمه، كيفاش لتوا عرس، كيفاش توا عنده صغار. سي معناتها هنيا نوليو احنا، هاو باش نجاوبك اللي سالتني السؤال هذايا، نوليو احنا نستبقوا الاحداث ونوليو نبلوكيو رواحنا على خاطر نخافوا شنو باش يقولوا الاخرين، شنو باش يخموا. ترى لو كان تنحي الاخرين، تنحي راي امك وابوك، تنحي راي جارتك وصاحبتك وراي العباد اللي قريت معاهم وراي العطار وما نعرفش شكون، انت شنو تعمل في حياتك؟ انت حياتك مقلقتك ولا لا؟ اللي ركبها لك اللي كان انت راك متعرست، كان ما عرفتش في ال25 راه سيت تريد نكفات. الا كان ما عندكش صغار شكون ما قالكش اللي قاعد يعيش فيه هذاك عنده معنى، وهو لو كان انت ما توسخلوش مخه بالافكار المسبقه نتاعك لي بريجوجي نتاعك، هو راهو تو يلقى الهواء باش يفهم، باش يعطي المعنى للحاجه اللي قاعده تصير له، ويمكن يلقى لا ميسيون دو في نتاعو. il y a des gens راهو معناتها je peux me permettre معناتها سامحوني ما تنجم فما دي سيتوياسيون اللي نحكي عليهم ولينا ما عشتهمش، لكن في نفس الوقت تلقى مثلا عباد ils ont perdu leur enfant، واللطف الله لا يشوي حتى حد، تلقاهم معناتها avec la douleur avec la tristesse avec le sentiment d'injustice اللي تحب انت الكل، هذيك لا بليسور لا كاتاستروف اللي صارت لهم يوظفوهم باش تولي اون ميسيون دو في. الا كان انا ما عنديش صغار ونحب الصغار، بالكش ربي مقدرني باش انا نتلهي بصغار اخرين، انا مش حاجتي مش خاطر نحب صغار، انا جي بوكو دامور ا دوني اوز انفون، لازم يكون متاعي. وبربي ذي جوست بارونتيز اللي راهو حتى حد ماهم متاع الاخر، احنا مش متاع رواحنا، ولي بارتنير نتاعنا ما همش ملكنا الخاص، وصغارنا اونكور موا ما همش لو برولونجمون نتاعنا، لازمهم يكونوا كيفنا. ليه؟ هما جاو باش يطوروا فينا، باش يداويونا وباش يحققوا حاجات اخرين مختلفين، مش جايين باش معناتها باش نرغموهم يقوموا بالحاجات اللي احنا ما عملناهمش في حياتنا. يعني احنا ما نعيشوش حياتنا، وصغارنا ما نخليهمش يعيشوا حياتهم على خاطر نحبوا نحققوا اترافيغ هما شنو احنا ما حققناش. حتى حد منهم تاع الاخر،
دونك الا كان انا ما عرستش ولا ما جبتش صغار، بتاتخ على خاطر عندي ميسيون اخرى. فما عباد ما تحبش تعرس وتحب تمشي مثلا تساهم في ميدسان سون فرونتيير والا يسون دي فولونتير ويمشي وما يحبش، هذيك هي حياته. لا، والديه يبعثوا يجيبوه ويعرسوا له بالسيف على خاطر سي كوم سا سا دوا سو باسي. يعني بالضبط كيما نشوفوا اللي واحد يحب على حاجه ما عندوش، الاخر عنده الحاجه فادد منها، اي اون سو روتروف حتى حد ما هو فرحان وحتى حد ما هو ساتيسفي بالسيتوياسيون اللي عنده. دونك نرجع جوست بور فو دوني لي كلي. اول حاجه غاردي اون تيت اللي راهو يبيتها في شان يصبحها في شان، وهو عظيم الشان. حتى شيء ما يدوم حال، لا الباهي لا الخايب، لا الباهي لا الخايب. الباهي مجعول باش ناخذوا الاكسجين وناخذوا الانرجي en se préparant. مش معناتها نقعدوا ديما dans l'anxiété وخايفين، لكن ناخذوا لي ressources باش نجموا نواجهوا لي سيتوياسيون ديفيسيل اللي هما زاده باش يوفيو. ان بعد العسر يسرا، ما فيهاش كلام معناتها. الحاجه الثانيه كونوا متاكدين وعلى يقين اللي كل واحد فينا يعيش في سيتوياسيون راهو عنده il a en lui les ressources et la capacité nécessaire pour dépasser les situations. تعرفوا علاش ولا لا؟ على خاطر لا يكلف الله نفسا الا وسعها. ربي اذا كان عطاك الامتحان هذاك ما يعطيكش حاجه اكثر من طاقتك، ما يعطيكش حاجه ما تتحملهاش، الا اذا كان انت قررت لي انت سي انجوست، وقررت لي انت ما تنجمش، وقررت لي انت ما تستاهلش الحاجه هذيا، وقررت لي انت يا ربي علاش. طب منك تقول يا ربي وتقول علاش، وربي ما يعطي كان البيه. اما احنا ما نشوفوش، ما عندناش البصيره اللي تخليك كيما قلت لكم تاخذ بعد النظر. تتذكروا لا ليني دو طون اللي احنا نبداو في وسط لا ليني، سور لا ليني نتاع لاكس دو طون نتاع حياتنا، الماضي ورانا لي سوفنير، والقدام نشوفوا عرفتك اللي يعطيو الميتيو الرؤية بعد ميل او ميلين الماكسيموم هذاك تنجم تشوف قدامك. لازم نخرجوا ساعات من ليني دو طون باش نشوفوا شنو ينجم يضيف لنا، شنو ينجم يعطينا، شنو المعنى، سي كوا لو سونس، سي كوا لا ريزون، شنية السبب. ما كل شيء يحدث لسبب. شنو السبب اللي انا قاعد نعيش فيه في الحكايه هذه؟ وصدقوني برشا عباد اللي دي كون لاش بريز، لو لاشي بريز عاد نجمو نحكيو عليه سيونس كامله. دي كون لاش بريز سور على حاجات اللي هما احنا نكبشوا فيهم. انا نحب نجيب صغير تو ما قلتلكش ما تاخذش بالاسباب، تنجم توا ربي سبحانه سخر برشا حاجات. فما معناتها توت اون سيونس اللي هي داوي الحكايات هذوما، معناتها ناخذوا بالاسباب، نمشي ونداوي وتحب تعمل ريجيم اي، اما ما توقفش حياتك غادي. خاطر بلوس انت تكبش اي بلوس حتى لو مونتال ربي جعله يتحكم في الفيزيولوجيك. وتو نحكيو على هذايا نهار نحكيو على لي زيموسيون اللي نخمو فيه اثرنا على بدننا وعلى احنا الامراض نتاعنا منين نجي كلهم لي زيموسيون. هي اسمها مالادي جايه من لو مال ا دي، c'est-à-dire que le mal qui est à l'extérieur وقت اللي احنا نشوفوه نعيشوه و on l'exprime pas il s'imprime ويولي وجيعة راس وجيعة في الرقبة. واحد ما عادش ينجم نفس يعدي الهواء، لي زورغان نوبل الكلاوي جو سي با القلب الرواد برشا حاجات معناتها الوجيعة في المفاصل، كل شيء عنده اكسبليكاسيون. دونك ا بارتير دو مومون اللي احنا نتصوروا اللي الحاجه احنا دون لا جوستيس ما نجموش نراو الحكمه. هذه هي الكلمه الحكمه. والبارح نحكي مع صديق عزيز عليا برشا الكلمه هذه اللي الما ماركي. كل حاجه عندها حكمه حتى كان ما نشوفوهاش وقتها، حتى كان وقتها ما فيقوش بها. هذاك علاش سور لاكس دو طون احنا نعيشوا لو مومون بريزون لا ترانس. مش لا ترانس، هي لا ترانس دو مومون بريزون سي جوستومون لو كونترير جمله من ان نعيشوا ان ترانس. ونحكيو فيها كي نحكيو على لاشي بريز ولا مومون بريزون. كان تحبوا نعملوا سيانس على هذه كي نبدا انا سور لاكس دو طون تاع حياتي جو سوي دون المومون بريزون. ما نجمش نشوف شنو القدام، نخرج باش نخرج من ليموسيون
دونك جو سوي ديسوسي، ونجم نشوف شنو هما لي زالتيرناتيف، شنو هما كيفاش نجم انا نوظف السيتوياسيون نتاع اليوم باش غدويك يكون احسن، على خاطر غدوه يتبني اليوم. لي زاكت نتاعي اللي نعملهم اليوم يبنيو غدوه. الا كان انا ما نعمل حتى شيء من بعد ما نقولش نبدا قاعد ما نعمل حتى شيء نقول ان شاء الله. وهوني ان غران كوكو à mon très cher cousin franco-tunisien اللي يقول لي ici en Tunisie vous dites ان شاء الله باش تتلف العبد juste pour clôturer la situation. من بعد tu fais pas le truc, tu lui dis le bon Dieu il n'a pas inchaloté. Et là c'est tous les droits réservés par mon cousin, hein? D'accord, je vais pas citer son nom. Ah mais c'est lui qui a dit ça, c'est pas de moi. Et donc فوالا معناتها الا كان ما نسعاوش ربي ما ينجمش يبارك. ما تقولش مش تحط كل شيء على ربي ومن بعد تقول انا نسخف ربي ما عطانيش. لا لا، ربي قال لك اعمل يا عبدي اسعى وانا نبارك. اكزاكتومون سو سون لي مالادي بسيكوسوماتيك معناتها ما لقيتش الكلمه. لا مانيفيستاسيون دو مالادي معناتها جايه من تو سكي بسيكولوجيك. دونك كل شيء يتعدى. راهو ربي ما يعطينا حتى شيء ما نقدروش عليه. كيف يعطينا حاجه محلاها؟ علاش كي يعطينا حاجه محلاها نقولوا يا صحيت صح علينا، وقت اللي تجي حاجه تظهر لنا مخيبها وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم معناتها نجهلوا ما نشوفوش الباهي اللي فيها ونسخايلوا روحنا ما نجموش نستحملوا الحاجه هذيك. وهنيا بربي وقت اللي نقولوا لا بيرت دان اتر شير نجمو نحكيو على الدوي زيدا كومون فير لو دوي دو كيلكو. كي نحكيو على لا بيرت دان اتر شير لا بيرت سامحوني دون سيتوياسيون كونفورتابل، كنا معرسين كنا في دار مزيانه كانت عندنا كرهبه نلقاو روحنا سيباري ديبويي دو نو بيان نعيشو في سيتوياسيون ما كانتش هي احسن وحده. فما كلمه انا تعجبني تمسني برشا وقت اللي واحد يتوفى له شكون ديما جا له ريفليكس نقول نتذكر الكلمه لله ما اخذ وله ما اعطى. وقداش في الجمله هذه تظهر لي قويه على خاطر ما اخذ قبل ما اعطى، يعني راهو اللي خداه لك ربي نتاعو وسي ديجا هو اللي عطاه لك قبل، هو اللي منعني قبل. ما فما حتى شيء متاعنا في الدنيا هذه الا كان اون اكسبت ليدي اللي راهو احنا هوني عابري سبيل. فما حاجات نتعاملوا معاهم، فما حاجات نستعملوهم، فما حاجات نعيشوا معاهم وعباد نعيشوا معاهم. اما ما فما حتى حاجه هي ملكيتنا الخاصه، كل شيء متاع ربي. وقت اللي يجي الوقت هذيك الحاجه هكا سي تمبورير بيسكو حتى شيء ما يدوم. هذه تو معاش متاعك، معاش متاعك على خاطر ربي يكتب لك في احسن سيناريو في حياتك، حتى اذا كان فيه الحاجات اللي يظهرونا وقتها ما همش باهين، على خاطر فورسيمون فيهم عبره وفيهم حكمه. دونك كيف لو بوين الثالث دونك باش نرجع جوست باش كي تحبوا فونوتي. اول حاجه كل شيء يتعدى. ثاني حاجه راهو ما فماش حاجه تصير ما عندكش القوه باش تواجهها الا كان انت مقتنعه اللي انت عندك القوه باش تواجهها. راهو بقدره ربي باش تكون هكاك الحكايه. الحاجه الثالثه ما تخليش العباد يمليو عليك شنو اللي لازم وشنو اللي مش لازم، شنو اللي يلزمك وشنو اللي ما يلزمكش، شنو اللي حياتك كيفاش يلزمها تكون وكيفاش ما يلزمهاش تكون. على خاطر اللي يخموا فيه العباد يلزمهم هما ما يلزمكش انت، واللي يحكيو فيه العباد معناتها يقول لك العبد راهو ليه كيفاش درشنيه هذيك ما تجيش هكاك تجي كان هكا. هو يحكي لك عليه هو على روحه هو كيفاش يعمل، هو يحكي لك على قناعاته مش يحكي لك عليك انت كيفاش لازمك تعمل. يعني علاش تصدقوهم كي نقول لك انا مخيب تقولوا لي مخيب شعرك اليوم هكا ولا غالب بروشينغ في الدار كل نهار وقسمه كيفاش يجي. اي اوكي بي شكرا انت علمتني جوست اللي انت راهو مشتي ما عجبتكش اليوم، ما قلتليش انت مخيبك في ذاتك وصفاتك واخلاقك نو. ما انت اوكي جو بو ريسبكتي تقولي مخيب مريولك ولا مخيب ببلالتك ما عندناش نفس الضوء. علاش ناخذها انا بكلي مريولي هو انا ليه مترفقناش، هو ماهوش داخل في الادخ نتاعي. هذوما حاجات افواغ قشور خارجيه اللي ماهيش معناتها ماهيش داخله
في البيرسوناليتي نتاعي والا في شخصيتي والا نو. تقول لي انت شبيك ياسر تتكلم هكا، ولا معناتها هو كلام يقلق، ولا يمكن هو ما ينجمش. هو ياسر انت تبوس وتعنق وياسر ترمي روحك على العباد. اعمل روحك شويه همه كيا وشويه ناموس وباش العباد يقدروك. Je respecte, mais ça me donne une information sur toi, comment tu fonctionnes. Ça veut pas dire اللي قلته لي انا نجم نصدقه ونقبله. نجم نفهمك، اما نجم زاد نواصل نعمل ونجم جو برون كونت اذا كان الكلام ما انتربولي، ومن بعد اون ادابت. احنا في الماركتينغ وفي المانجمنت نقولوا بنش ماركي. فما لو بنش ماركينغ. بنش ماركي مش معناتها كوبي كولي. بنش ماركي معناتها aller observer les pratiques de ceux qui gagnent. c'est de la modélisation. ومن بعد اون ادابت. يعني ما تنجمش تجي اون غراند انتربريز، اون ملتي ناسيونال موجوده في العالم الكل، عندها une stratégie de communication ولا عندها une manière de gérer ses coûts ولا de fidéliser ses clients، ونجي انا نعملها كوبي كولي على ستركتور صغيره. ما تجيش. ما يلزمني فما ادابتاسيون، فما ذكاء، فما لام نتاعك، فما لي زوبجيكتيف نتاعك. انت تاخذ سكي مارش، الكلام اللي تسمعه والكتب اللي تقراهم، لي فيديو اللي تفرج عليهم، لي زارتيكل اللي تقراهم، كلام العباد اللي تسمعه، راهو راهم كلهم احنا هوني باش نتعلموا. عنا مرجع، كل واحد شنو هو المرجع نتاعو، ومن بعد انت تو ادابت. وهذا كان سؤالي لصديقي البارح اللي قعدت معاه ساعه ونص في التليفون باش نقولوا كيفاش نجم نأطر حاجات بارابور للمرجع نتاعي في البراتيك نتاع لاكومبانيمون الكوتشينغ. خاطر فما حاجات شخصيا يظهروا لي نجموا يكونوا فيهم مخطرين شويه، نجموا يبعدوا على ربي شويه. دونك فوالا، اذا كان فما الاطار المرجعي انت من بعد احنا مطلوب منا انا نتعلموا ونرجعوا ونصفيو باش نخليو في الاخر الحاجات اللي هما يبداو معناتها كي يعنيوك انت وكي اللي يرتحوك انت. الحاجه الرابعه بالله، كي نبداو في سيتوياسيون تعرفش علاش نخلطوا لي كريز دونغواس، تعرفوا علاش نخلطوا اون ديبريم. مانيش نحكي هوني على بسيكوباثولوجي يعيشكم، راهو لا بسيكوباثولوجي سي دو لا شيمي، تو نحكيو عليه معناتها نهار ليموسيون. راهو بالحق فما عباد اللي هما فيزيولوجيكمون فما حاجات ديزيكيليبري chimiquement ودونك عندهم اون بسيكوباثولوجي. انا نحكي على عباد اللي هما qui se portent bien et qui sont ساعات victimes de leurs pensées négatives اللي تنجم تخليهم يتيحوا dans un état de déprime ومن بعد de dépression. donc وقت اللي نبدا في situation inconfortable، سي هو شنو اللي يخليني نحسها inconfortable؟ اللي انا شفت ركزت مع الحاجات اللي يقلقوني. في الحاجات اللي يقلقوني كل ما نركز مع الحاجات اللي هما en dehors de mon contrôle، اللي هما ما همش تحت السيطرة متاعي، كل ما نزيد نحس بالإحباط. ما نجم فما حاجات ما نجمش نتحكم فيهم. الكورونا كما اليوم ما نجمش نتحكم في البروباغاسيون متاعها، لكن je peux porter mon attention sur les choses qui sont sous mon contrôle اللي هما les règles d'hygiène. لي ريغل ديجين تحت الكونترول نتاعي، ما نخليش صغاري يخرجوا، ننظف الحاجات. انا كي نخرج ونرجع كل شيء ننظفه. ما نمشيش نطل على عباد كبار خاطر هما اكثر فولنيرابل ما يسالش كي نتوحشهم. يا دي ساكريفيس دون لا في. معناتها نشوف نعمل في الحاجات في السيتوياسيون اللي مقلقتني هيك نعمل لو تري. شنو اللي مقلقني؟ نعمل ليست نتاع الكل. شنو هما الحاجات اللي انا نجم عندي عليهم تاثير، وفهم شنو هما الحاجات اللي هما ان دور دو مون كونترول، اللي هما تابعين لا بروفيدونس ربي سبحانه، ولا هما ils sont du ressort des autres. ما نجمش نبدل الاخر، ما نجمش نرد الاخر يحبني، ما نجمش نرد الاخر يطيب الفطور في بلاصتي، ما نجمش نرد الاخر داكوردو معايا في كل شيء. اي هذوما سو حاجات ما نجمش انا نتحكم فيهم. دونك في سيتوياسيون انكونفورتابل je porte plus mon attention على الحاجات اللي انا نجم نأثر عليهم ونبدلهم، وهوني indirectement باش يصير تغيير في الانفيرونمون تاعي في السيتوياسيون، على خاطر نعاود نرجع اللي احنا نعيشوا دي سيستيم امبريكي من الاتوم للسيلول اللي في بدننا
للأورجان اللي في بدنا اللي بدنا كل سيستم، واحنا في عائلة وفي انفيرونمون ومع الطبيعة ومع لونيفير ومع لي جالاكسي اللي تحب انت الكل كنا دي سيستم في بعضنا. وسيستم فيه دي زيليمون إذا كان أنا نتبدل les éléments الاخرين le système il va être déséquilibré من بعد il va tendre vers un nouvel équilibre. un nouvel équilibre. ما تحاولوش ترجعوا الدنيا كيما كانت. مش انا عجبتني هكا donc je vais tout faire pour garder ça comme ça. ليه on est contre le principe نتاع الشانجمون هكا. c'est un nouvel équilibre. à chaque fois c'est un nouvel équilibre. F5 actualisé avec les paramètres actuels et trouver un nouvel équilibre. الحاجة الأخرى اللي حكينا عليها اللي faut trouver un sens. trouver un sens للحاجة اللي قاعدة تصير لنا. ساعات نقول انا يا ريتني ما جو سي با مش نحكي على روحي معناتها ولا عليكم انتوما، لكن فوالا بربي عرست وجبت الصغار انا يمكن ما حقنيش سيتي با لا بون بيرسون. peut-être c'était pas la bonne personne et c'est jamais trop tard pour dire stop à une relation اللي ماهيش مزيانه والا اللي توكسيك والا مخطره. اما شنو الهدف من اللي صار لي؟ فما حاجه لازم نفهموها اللي الصغار احنا الكلنا اللي تولدنا الكل موجودين في الدنيا سابقين في علمه سبحانه. يعني يمكن تكون انت عرفت العبد هذاك وعرست بيه باش تجيب منه الصغار هذوكم، خاطر هما لازمهم يجيو منك انت ومنه هو. ويمكن الميسيون توفى غاديكا نتاعكم الكوميون، يمكن لا ميسيون كوميون دو كوبل الا كان ما تفهموش في حاجات اخرين يمكن توفى في هذيك. هذوما عرسوا باش يجيبوا الصغار هذوما. maintenant la mission peut-être كيفاش نجم نوصل نكبر الصغار هذوما مش كان في العمر، خاطر ربي سبحانه حتى حد منا ما يتلهي كيفاش شعره باش يطويل ولا ضوافر ولا كيك الحاجه كيفاش باش تتهضم ولا هذوما حاجات، ولا قلبك كيفاش يدق ولا معناتها لو ميستير دو كور هيومان كيما لو ميستير نتاع كي تحط حبه في القاعه تطلع وحده تولي شجره وتعطيك غله معناتها سا سي اون دور سي ما نش باش نحكيو فيه الموضوع معناتها. اما وقت اللي تكون كيفاش باش تكبرهم معناتها دون لام كومون لي فير غراندير، كيفاش باش توريهم الثنيه باش يعيشوا ثنيتهم. معناتها اون ني با اوبليجي دو ديتر كادري. راهو فما برشا منافذ اللي هو ربي يسمح بيهم معناتها واللي هما في المجتمع ينجموا يصيروا ليك فمعناتها نوصلوا ساعات لسيتوياسيون اللي لي ريغل سوسيال اقوى من الوضعي اكثر من الشرعي، اللي قالوا ربي ننساوه وتولي ليه كيفاش فلانه ولا كيفاش وكيفاش اكسيتيرا اكزاكتومون التسيير والتخيير. دونك هنايا فما حاجات فما اسباب نجمو ناخذوهم. فما علاش ساعات ان كوبل سو سيبار بعد 40 سنه عرس تقول واه يا شومي عاشوا مع بعضهم عمر هذا الكل وجابوا الصغار وبصغار صغارهم وتوا قايمين. اي على خاطر يمكن وقتها لو نيفو دو كونسيونس نتاع واحد منهم فهم اللي هو عنده حاجه اخرى في الحياه باش يعملها، والحاجه هذيك ما ينجمش يعملها اون بريزونس دو سيتوياسيون اللي هو فيها. نعاود نعطي ليكزامبل مثلا نتاع اليوم العباد اللي كي اون بيردو لور ترافاي ا كوز دو لا كريز معناتها سيت باراليزي ايكونوميك. ديجا احنا والعالم الكل مش كان تونس كلنا في العالم كله اون في اون غراند كريز ايكونوميك. عباد برشا قاعدين مش تلقى خدم واللي قاعدين يخدموا سيتوياسيون نتاعهم ماهيش مضمونه بريكير كيما اي حاجه مش مضمونه هي محاله راه امور مريقل كما يقولوا معناتها ديما نقولوا اللهم ادمها نعمه وان شاء الله اللي يجينا باهي معناتها. دونك مثلا جو برون لو كا دون بيرسون كي ا ايتي ليسانسيي طردوها في السيتوياسيون الاكتويل. باهي اول حاجه باش نحسوها سي انجوست وهكا انا على خاطر مانيش مرسم ولا مش عامل كونطرا وطردوني واكسيتيرا. باهي هيت نمشيو بالبرانسيب نتاع لا بون انتونسيون نتاع كل واحد في لي زاكت نتاعو. السيد اللي هو عنده شركه وخرج عباد لا بون انتونسيون نتاعو هي لا سورفي نتاع الشركه نتاعو يبو با سو سورانديتي. بقى الديسيزيون اللي خداها ماهيش ايكولوجيك باهيتلو اللي هو كهو ماهيش باهيه للعباد اللي يخدموا معاه. كي يكون انا كي ليفالواسيون نتاع السيتوياسيون نتاعي بروفيسيونيل à quel point انا جيتي ساتيسفي في خدمتي، à quel point خدمتي
مربوطة بالحاجات اللي أنا نحبهم. أكل بوان الميسيون دو في متاعي والميسيون بروفيسيونيل مع بعضهم. أكل بوان أنا قاعد نعيش من الباسيون متاعي. أكل بوان العباد اللي كنت نخدم معاهم كل يوم عباد محلاهم ونعمل معاهم جو، وإلا العكس معناتها. أكل بوان طبيعة الخدمة اللي كنت نخدم فيها تواتيني وتناسبني وإلا لا. أكل بوان الريتم دو في متاعي اللي هو مربوط ويأثر عليه خدمتي هدايا مساعدني. يعني كل حاجة تصير سي نورمال. واحد لو شونجمون من الاول ديما لا سي سورتو سي ليفي دو سوربريز معناتها اللي يقلق. كيما كي تشوف كفار ينقص كفارك يعمل هكايا، يا اخي هو الكفار اللي يفجع هو ليه؟ سي ليفي دو سوربريز، وثانيا سي التصويره. احنا لا ريبريزونطاسيون التصور اللي عندنا نتاع الكفار هو اللي يفجعنا. كان تشوف كفار ميت وتشوف له هكايا وتشوف محلاه وجهه صغيرون هكايا مثلث كيما في ديسانيمية والله، وعنده قرون هكايا بون مسخ على غالب تعيفوا ولا اللي تحب انت الكل. اما مش هو اللي يخوف. احنا الحكايه اللي نحكيوها لرواحنا على الكفار هي اللي تخوفنا. كيفاش انا نجم نرى نبدل الحكايه اللي نحكيها لروحي وقت اللي في بلاصه نقول اضطرت. بون pour être franc j'ai déconné. قبلت نخدم في النوار ما صححتش كونتراتو، دونك عندي une part de responsabilité على خاطر لو كان جيت مصحح كونتراتو راهو يمكن عندي الحق اني نطالب على الاقل بتعويض. دو لحظة تأمل اللي كنت عايش وانا الكل ما هو بوان هو نتاع شونجمون. هيت نطلع شوية الفوق. اللي كنت عايشه في الخدمة وتأثيره على حياتي مساعدني ولا هاي باهي فرصة ميل فرصة باش نعاود je me projette نعمل un projet de vie un projet personnel et professionnel اللي نجم نعاود ننظم بها حياتي، ووقتها نجم نقبل نعمل حاجات نخدم حاجات اللي ما همش في الدومين نتاعي مش نحبهم، اما جوست خاطر هما باش يكونوا ديزيتاب انا باش نحكم اللي هما باش يكونوا ديزيتاب باش نجم نخلط. نجم نرضى نمشي نغسل معون في ريستوران وانا عمري ما كنت نتصور نعمل، على خاطر انا نحب روحي انديبوندون فينانسيرمون، على خاطر انا ما نحبش نمد يدي، على خاطر انا نحب الحركه، على خاطر انا نمن اللي خدمه نهار ما فيهاش عار، على خاطر انا ما نحبش نقعد ما نعمل حتى شيء، على خاطر ندبريمي، على خاطر انا نحب باش نعمل عام جيش باش نخدم ولا من فلوس، على خاطر نحب نعمل بروجي ولا نحب نعمل فورماسيون. وقت اللي نعبيو مخنا يبدا عندنا دي بوت اتاندر حاجه اون فيزيون، تذكروا الفيزيون والميسيون واللي بوت اللي نحبوا نوصلوا لهم، نولي نجم نعمل ان بلان داكسيون ونعرف اللي البلان داكسيون معناتها ان بلان داكسيون معناتها فما دي زيشيونس. التوا باش نعمل هذايا باش نقعد نعملها بوندون كيلكو موا من بعد باش نكون هكا لوبجيكتيف، وفي كل مره نقيم بيان سور الا كان ما خلطتش الحاجه اللي قلتها سي با لا فان دو موند، يمكن يلزمني نعمل تعديل يا اما لي زوبجيكتيف نتاعي يا اما لي زيفور نتاعي والا للطريقه اللي نعمل بها. دونك هذا الكل باش نقولكم اللي الدنيا هذيا ماهيش جنه، لو كان جات جنه راهو ما فيها ما نعيشوا فيها كان الباهي، راهو ما فيهاش حروبات، راهو ما فيهاش كورونا، راهو ما فيهاش عرك، راهو ما فيهاش طلاق، راهو ما فيهاش دي تروماتيزم، راهو ما فيهاش دي بليسور، راهو ما فيهاش كره، راهو ما فيهاش دي زاكت خايبين، ما فيهاش ظلم، ما فيهاش انسيكوريتي، هذوما كلهم موجودين à mon sens باش يخليو العبد الى بريسي تو لو كونترير نتاعو. كان لاحظتوا في الدنيا هذيا في الوجود فما كان ربي سبحانه احد، كل حاجه تخلقت هي والعكس نتاعها، كل حاجه ما عندها معنى كان بارابور للعكس نتاعها. النهار ما عنده معنى كان بوجود الليل، الباهي ما عنده معنى كان بوجود الخايب، الفرحه ما عندها معنى كان بوجود الحزن تريستيس، الحياة ما عندها معنى كان بوجود الموت. دونك هذا الكل يخلينا ما نحاولوا ناخذوا الوقت باش نتأملوا في معنى الحاجات وفي قيمة الحاجات، خاطر انكونسيامون وهذايا معناتها يمكن لو بلو غران تور نتاع العبد، اكثر حاجه ماهيش مزيانه عند العبد ايه هو يستانس بالحاجات الباهيه اللي عنده، يولي حق مكتسب ومنفيقه بيهم كان وقت اللي يمشي والا نحسوا الخطر نتاع انهم يمشي.
برشا. وقت اللي مثلا نذكر روحي كي كنت قبل معناتها الاولاد صغار ونتعب برشا، يقولوا لي بروفيت تو، على خاطر من بعد كي باش يكبروا كل واحد باش يشد ثنيته باش تولي تتشهى في الوقت هذاك. وقتها كنت نقول لهم اي وقتاش يكبروا وقتاش يكبروا، ميساجي نحبهم يكبروا ويطيروا، خاطر انا وقتها مخنوقه. ما في نفس الوقت من بعد وقت اللي واحد يلقى ان سيغتان اكيليبر، يولي يشوف كما يقول أنطوان دو سانت اكزوبيري على لسان لو رونار وقت اللي يعطي لو غران سكري لو بتي برانس، يقولوا l'essentiel est invisible pour les yeux, on ne voit bien qu'avec le cœur. effectivement وقت اللي نحبوا نشوفوا الحاجات بالمنطال، وقت اللي المنطال ياخذ معناتها لي كوموند، ما نشوفوش، نغزروا وما نراوش، on regarde sans voir. وقت اللي نغزروا بالقلب نغزروا للإسانسيال. انا وقت اللي واحد يقول ولدي يقول لي انت خايبه، انا نكرهك، جدي اوكي، ما انت ماكش قاعد تقول لي في اللي تحس في حاجه بالحق، لكن انا نفهم انك كي نغزر لك بقلبي نفهم اللي انت ما تغشش، نفهم اللي انت مجروح، نفهم اللي انت مقموع، نفهم اللي انت impuissant في حاجه، tu as besoin d'être rassuré, tu as besoin d'explication. وقتها نولي في تواصل بناء مع الاخر. اما وقت اللي نغزر لك بالليغو نتاعي، وقت اللي الانترفاس نتاعي كي تقول انت انا ام خايبه وقد ما نعمل وقد ما نقول ونستاهل وهذاك هو وانتم الصغار بزيت نو نو سي با، معناتها فما فرق ما بين ليغو ولام. ليغو il est guidé par le mental, l'âme par le cœur، الفؤاد زاد. يعني انت وين تقرر تحط عينيك، ما عرفش انا. Je prends l'exemple مثلا اللي فما une grande partie de la jeunesse اليوم qui est en chômage، اللي يعيشوا في des quartiers défavorisés et les situations économiques وسوسيال متاعهم معناتها صعيبة ياسر. وقت اللي يخرجوا للمجتمع، إذا كان العباد يغزروا لهم عباد ناقصين، يغزروا لهم من الفوق، وش بيه وجهه هكايا، وش بيه عنده تخبيشة، وش بيه يمشي هكايا، وش بيه لابس هكايا، وش بيه يتكلم هكايا، شنو باش يصير؟ ليغو متاع اللي يحكم عليه il va interpeller ليغو متاع الاخر اللي باش يدافع على روحه، وباش يعمل الحاجات اللي الاخر متخوف منهم. دونك شكون اللي يخلي الاخر يكون دون لاغريسيفيتي؟ وقت اللي انا نخاف منك، سامحوني في الكلمه، هو الكلب وقت اللي تتعدى بحذاه، اذا كنت تتعدى وانت ماكش خايف معناتها اموان كو يسوا انراجي، حاجاكم مكلوب معناتها باش يهجم هكاكا. اما لي شيان عندهم لو فلير، وقت اللي العبد يخاف il sécrète une substance اللي كي اكسيت لو شيان وتردو خايف، انت كي تخاف تخوفه ويولي il t'attaque. سامحوني راهي ميتافور ça n'a rien à voir، معناتها مش حاشاهم نحكي العباد معناتها كي سون، مي سي لو ميم ميكانيزم. معناتها اذا كان انت تبعث له دي زوند نتاع اللي هو سي ان سوزوم، منين جاي هو احنا زين، احنا شغل، احنا قديش نضاف، واحنا قديش عندنا كراهب محلينا، واحنا وهو ابخي تو il fait pas d'effort. تحبوا يعمل ليفور وقت اللي هو في كادر مرجعي، في اطار مرجعي ما تعرفش عليه شنو، وقت اللي الاطار المرجعي نتاع المجتمع اللي يحب يدخله il le rejette. وقت اللي تغزر له انت dans son humanité، تغزر له بقلبك، تحسوا اللي هو il existe en tant qu'être، l'être متاعو تغزر له، مش تغزر للقشور للكراباس اللي هزه l'être متاعو. ووقتها ينجم سامحوني جو سوي دون ليموسيون، خاطر جو تروف سا تري انجوست انهم معناتها اذا يظهر لي امتحان من امتحانات ربي، مش خاطر انا عندي كل شيء نجم نحكم على العباد اللي هما في سيتوياسيون اخرى، وبالحكم نتاعي عليهم جو لي بلوك، جو لي زومبريزون غاديكا، يولي ما عادش عندهم اكسي هما للحاجات اللي يحلموا بيهم. علاش؟ وجو لي بوس انا انديريكتومون باش يكونوا العباد اللي احنا نستخيلوهم يكونوا. c'est-à-dire que لي بونسي نتاعنا، الا كان انا نخاف منك لا تضربني، الكومبورتمون نتاعي الكل ولي زاتيتود نتاعي وليموسيون
باش تخليني نمشي في des postures ou des attitudes ou des comportements اللي qui augmentent le risque انك انت تضربني. نحكي par exemple l'adultère, la trahison, l'infidélité dans un couple. فما عباد اللي تربيو على هذاك وهذا ما ناش باش ندخلوا فيه، لكن فما عباد مثلا اللي مغيرين برشا. لا جالوزي باهيه خاطر البيمونت زاد كيف تخلينا نرجعوا نثمنوا الحاجه اللي عنا، حتى كان احنا كنا متغشين كيفاه نو سي اموا دونك جو في تو بور reséduire pour alimenter pour cultiver la relation. اما وقت اللي لا جالوزي تولي مالاديف شنو باش يصير؟ الانرجي نتاعنا لاتونسيون نتاعنا باش تولي موجهه كان على الحكايه هذه، وحتى كان البارتنير نتاعنا ما كانتش عنده الفكره نجيبوا له الفكره نمرجوه بها حتى نلزوه يعملها. دونك هنايا كيف ما تعليش عملت لا ميتافور هذيا مع العباد اللي هما regardez les gens dans leur âme, regardez au-delà, regardez dans les yeux. تشوفوا قداش فما حاجات مخبيه، مش على خاطر العباد تضحك معناتها الكلها لاباس عليها، مش على خاطر لي ستوديون يجيوك ويحضروا معناتها هما اخر معناتها هو ما يحترمكش. شكون قال لك هو بيت عايش في دارهم والا كاري والا في فويه والا بيت في الشارع؟ شكون قال لك هو ماكل جيعان ولا شبعان؟ شكون قال لك لابس معناتها قرسان والا ماهوش قرسان؟ شكون قال لك عنده فلوس فوق والا معناتها سامحوني je m'emporte, je suis là vraiment en transe et en émotion, dans l'émotion على خاطر personne ne peut juger l'autre, surtout encore moins les personnes qui sont dans un certain confort. Donc c'est trop facile de dire oui mais si j'étais moi, si j'étais toi, s'il te plaît garde ça pour toi. Les conseils راهم سامحوني في الكلمه les conseils ما همش باهين على خاطر يتعبوا العباد. وقت اللي انا نجي نقول لك تجي تحكي لي حكايه ونقول لك تعرف اسمع اعمل هكا وهكا وهكا تو تتفرج، انا عطيتك راي وعطيتك un conseil qui suppose si j'étais à ta place je ferais ceci et cela, mais je ne suis pas à ta place. Et aussi empathique que je sois, aussi حتى كان عندي un pouvoir d'identification اني نولي انتي معناتها في مخي، هذا ما يخلينيش للي فاليز جينيراسيونيل اللي هززهم لتاريخ حياتك، للفيكيو نتاعك، للقناعاتك، للي زونجو اللي موجودين. خاطر انت اذا ما تنجمش فما حاجات تقولهم لي وفما حاجات ما تقولهم ليش، فما حاجات تقولهم لي نفهمهم بالغلط، فما حاجات ما تقولهم ليش نفهمهم وحدي بالغلط، فما حاجات ما تقولهم ليش على خاطر ما تحبش تقولهم لي، وفما حاجات ما تنكش واعي بيهم. Donc la réalité elle n'est pas déjà notre propre réalité, elle est réduite, on ne peut pas voir la réalité الكلها، ما on n'a pas cette capacité. دونك اذا كان انت تشوف فيها بمنظار ونجي نقول لك انا تعرف اعمل هكا وهكا نقعد نضر فيك، ما نجم كان بتاتر نقترح عليك سؤالات باش نخليك تشوف الحاجه اللي تعيش فيها بطريقه مختلفه، باش تنجم انت تلقى لي بروبر ديسيزيون نتاعك، مش تمشي تطبق حاجات ومن بعد تقول الاخر غر بيا والا لا سا با مارشي. مش غر بيك، زاد انت هنا عندك اون بار دو ريسبونسابيلتي اللي تاخذ كلام الاخرين مسلم وتطبقوا كيما قبيله كنا نحكيو على البنش ماركينغ. Donc pour clôturer la séance, juste نعاود معناتها pour vous donner هكا lister un peu الحاجات اللي نجموا نعملوهم معناتها باش نجموا نستحملوا ونعيشوا ونتعداو باللي سيتوياسيون ديفيسيل ونتجاوزوهم. اول حاجه انا نفهموا لي كل شيء يتعدى، ان on accepte ce qui est، l'acceptation الرضا. احنا توا في كونفينمون، الحاجه اللي صارت لازمنا نقبلوا اللي هي صارت، مش يقبلوا انها صارت. نجم نكون جي بيردو ان اتر شير، نجم كيما قلت لكم نحكيو على لو دوي، وكيما حكينا مثلا على الحاجات الكبيره اللي توجع اللي صارت نجم تصير العبد، تي reconnaître l'existence de cette chose là، حاجه هذه موجوده. accepter la situation مش معناتها accepter de la subir، على خاطر نجم نعيشها ديفيرامون انا بمخي، لكن فوالا elle est là. الحاجه الثانيه نعطيها معنى،
j'essaie de trouver un sens puisque كل شيء يحدث لسبب. tout arrive pour une raison. ما فماش حاجة اسمها hasard. دونك نحاول نفهم شنو هو المغزى منها، شنو هو الميساج اللي قاعد يجيني واللي انا يلزمني نكتشفه. كاني نلعب في كانوا لغز معناتها. نجم زاده نقول بون لا سيتوياسيون لي انكونفورتابل. انا شنو هي سيتوياسيون، اش معناتها سيتوياسيون كونفورتابل بالنسبه لي انا، نتصورها ونحاول نسعى لها. دونك يولي عندي ان بوت ونولي نعمل دي je formule des objectifs ونعمل un plan d'action باش نجم نبدل في حاجات. كيما اليوم في الكونفينمون قاعد يطويل، شنو برمجت انت لكل يوم نتاعك؟ علاش فما عباد اللي ما تشوفش الوقت يتعدى وهي كونفيني، وفما عباد الوقت سوبجيكتيف نتاعها دقيقه تعدلها بساعه. بارلي، ما تخليوش الكلام عندكم. بارلي مش معناتها نمشيو كريي لو سور تو لي توا. احكيوا avec des personnes de confiance اللي تعرفوهم ساج، اللي تعرفوهم ما يكبروش النفوس، اللي تعرفوهم ينجموا يسمعوكم بقلبهم، مش يسمعوا باش يقولك اي حتى انا ولا يحكي على روحه، لا، ولا يقولك ولا يزيد معناتها يعمرك على الحاجه هذيك، يقولك اي بالحق نو. احكي مع عبد اللي كي تسمعه، كي تحكي له يسمعك ويخليك تتكلم وتتكلم حتى تلقى الكلام اللي باش تحطه وتصلح اكسيتيرا، حتى تخرج اللي عندك وتعمل البلاصه في مخك وعندك الاكسجين باش تنجم يجيوك افكار جدد. غولاتيفيزي ديما معناتها نحاولوا ما نعرفش الحق، ما لقيتش الكلمه سامحوني بالعربي، اما ديما نحاولوا نهونوا على رواحنا. راهو احنا خير من عباد، مش احنا في شخصنا، احنا نعيشوا في حاجات خير من عباد واخيب من عباد. دونك ديما الحمد لله الذي عافاني مما ابتلى به غيري وفضلني على كثير مما خلق تفضيلا. هذا ما يمنعش لي احنا نحبوا نابجريديو السيتوياسيون ما احسن وما احلى، هدايا في طبيعه العبد معناتها. واذا كان واحد ما يحبش يتحسن ما ينجمش يقدم في حياته، لكن زاده اون ريلاتيفيز اللي قاعد نعيش فيه. اسكو سي فريمون ما تكفيش تفسر اللي جو برون ليكزامبل نتاع ري تشارلز مثلا. سامحوني طولت عليكم. ري تشارلز وهو صغير كان تفرجتوا في الفيلم نتاعو، مرض بالرمد اللطف عليكم، وعاش يشوف. il a été atteint de cécité, il est devenu malvoyant, aveugle. اخرى كانت تنجم على الثاني وولدي مسكين اكسيتيرا وتحطه dans la position de la victime ويقعد حياته كامل ما يعمل حتى شيء. امه تبكي وتعفس على قلبها وتقول له انت tu as été معناتها عندك un sens qui a été réduit, développe tes 4 autres sens. دبر راسك، انا غدوه مانيش معاك. هاي لابروش نتاع لاكومبانيومون نتاع لوتونوميزاسيون. وانا نبكي ونشوف فيك تطيح وتتكردغ وما تنجمش وقلبي يوجعني، لكن انا نعملك في كادو، نعملك في كادو على خاطر انا غدوه كنخليك تكون اوتونوم، تكون انديبوندون، وتكون تتجاوز الحاجات هذوما، وما فما حتى شيء ينجم يمنعك من انك تحقق حاجات تحبها كان روحك وقناعاتك. كيفاش تفسروا اللي فما عباد كي عندهم اون موتريسيتي ريدويت يشاركوا في لي جوز اولمبيك؟ امان واحد لاباس عليه يبدا متازم يديه وساقيه ومخه وكل شيء بدنه يخدم ما يعمل في حتى شيء، يدور في صوابعه ومتازم، والاخر السيد ساقيه ما يتحركوش، يلي سور دي شيز رولانت يلعب في الباسكيت. كومون تو اكسبليك سا؟ Comment il y a c'est la différence qui fait la différence. Comment on aborde la vie. كيما انت تغزر لها راهي تعمل لك ليفي ميغوار. تغزر لها محلاها انت، لكن تغزر روحك محلاك والناس محلاهم العباد باش يشوفوك محلاك، على خاطر تو ديجاج سيت انرجي. الا كان انت بالنسبه لك العباد الكل خايبين، خاطر تشوفي روحك خايب والعباد باش يشوفوك خايب كيف. دونك relativiser, tirer les leçons et essayez donc كما نقول لكم مش نسيي با فيت لو، اخرج من روحك واغزر روحك وقيم سيتوياسيون بطريقه بلوز حتى كان هكا اوبجيكتيفيتي، حتى كان من الاول تقلقك وترجعوا ما يصيرش الشوك الاولاني والشوك الثاني من بعد بشويه واحد كنقول الشوك مع خاطر واحد يقول تيراني انا عندي يد في الحكايه وماهيش صغيره زاده. اي في نرجعوا للزون دو كونفور على خاطر نخافوا نواجهوا رواحنا، اما الانكونسيون تاعنا يسجلها المعلومه، وبشويه نعاودوا نرجعوا ونعاودوا نجموا اوناجي على الحاجات اللي نعاود نقول لكم اللي هما سو نوتر كونترول.
على خاطر الحاجات الاخرين ما نجموش ناثروا عليهم. وان شاء الله ربي يقدر الخير، ان شاء الله ربي ما يعطيناش حاجه ما نستحملوهاش. انا متاكده اللي هو لا يكلف الله نفسا الا وسعها، ما يعطيناش حاجه ما نقدروش عليها. ان شاء الله نكونوا كلنا واعيين اللي كل شيء معناتها سي نورمال ان نكونوا تريست، راهو ما تفهمش ايموسيون باهيه ولا مش باهيه، تو نشوفوا هذا معناتها كي نحكيو على لي ايموسيون. اما ان شاء الله ربي يعطينا الحكمه باش نميزوا كما يقول دونك مارك اوريل بين باش نجموا نبدلوا الحاجات اللي ما نجموش نقبلوهم، ونقبلوا الحاجات اللي ما نجموش نبدلوهم، وسورتو الحكمه باش نميزوا ما بيناتهم الزوز. هذايا دونك نكمل اللايف نتاعي على الكلمه هذيا. نحبكم برشا، ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم. pensez à partager, à liker pour que le maximum de personnes profitent et contribuent avec nous pendant ces lives. نحبكم برشا. les échanges نتاعكم me donnent beaucoup d'énergie. المساحه اللي تهديوها لي كل يوم بحضوركم، خاطر بلاش حضوركم السيانس هذيا ما عندهاش معنى، تعطيني برشا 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 énergie، برشا حب، برشا قوة، و elle me rattache à ma mission de vie. Merci encore d'être là, merci pour votre contribution. نبوسكم برشا، نقولكم ردوا بالكم على رواحكم، et à demain إن شاء الله. باي باي.